يا غني اللي أديم سلام تعنا هبلي كم يتصنحكم خبركم تملكتنا نزعلت زيز مرزنا يوم استفلالي حزرت زيناتات حيزنا قريبنا لنا مسانا تصنحو من قد أير إثيوبيا ناب تجري زكايدون برراتات الرئيسران حدن كل تشحن عصر شمونتن عام تمرت سريزو من قد أير كاب أديس أبا ناب تجري زجبرو برراتات سريزو زو علنتخن إذا دما كاب أديس أبا مقلة شمونته كاب أديس أبا شرن داسلاسة سلسته كاب أديس أبا أخصم كلته إلون كاب أديس أبا حمرة حدا بررا بدمرو عصر تربعة برراتات كم زسرزي تجلس زلو نلومي برراز نبرم عماويل من قد أير مخنياس زي بلو كنت برراهم تسريزو زلو زبل تحسو زلو صحفاو ملختي كم زبصحهم تفليطلو اب كتما مقله زركبو سراحتنياتات اتمن قد اير مخنيات مسرزي اتبررا خم زيفلطن نعلت 22 طر زغبرو برراتات تكيت مقراص يقصل كم زلو مغلاصم BBC صبصيبو تلفزيون تግራይ ابز ጉዳይ አመልኪቱ ንዝምልከቶም አመራርሓት መንገዲ አየር ንምሕታት ኳን ተፈተነ ክሳብ ሕዚ ምክንያት መቋረጽ ዝተበረራ ዝገልጽ አይተረኸበን ኣብ ወረዳ ጣንቋ ምላሽ ኣብ 18 መፋሰሳ ስራሕቲ ዕቀባ ሓመድ ዕቀባ ሃፍቲ ተፈጥሮን ምክያድ ተግባር መሰረት ዝገበረ ስልጠና ንፈጸምቲ ዓቕምታት ተዋሂቡ ብጆኖሳይዳዊ ኩናት ዝበረሰ ሃፍቲ ተፈጥሮ ታወረዳ ንምሕዋይ ኣብ ዝወግኑ ስራሕቲ ግብኦም ንኽፍጽሙ ዝረኸብዎ ስልጠና ዓቕሚ ፈጢሮም ምህላው ሰልጠንቲ ኣካላት ተዛሪቦም ኣብ 9 ጣብያታት ዝርከቡ ዝተመረጹ 18 መፋሰሳት 850 ሄክታር መሬት ዝሽፍን ወፍሪ ዕቀባ ሓመድን ማይን ንምክያድ ኣድላይ ቅድመ ምድላው ክግበር ዝጸንሐ ኮይኑ ነዚ ዝያዳ ንምጥንኻር علمه تكبارو سلطنا نفصمت عقمتات كم استوهبه مكتل حلافي بيرو صحفت زفر قطبا تاوردا ايتيمان برهان هافتو غليصوم አለው ዋና ማሐዳሪ ወረዳ ጣንቋ ምላሽ አይተሐጎስ ሀደራ አፍት ተፈጥሮ በመሕዋይ መፍሪያነት ንኽብርኽ ነፃ ወፍሪ ዕቀባ ሓመድን ማይን ወሳኒ ምዃኑን አፍት ወፍሪ ክሳተፍ ዝግብኦ ሁሉ ብዕቱብ ክሰርሕ ይግባ ኢሎም አፍታ ወረዳ ካብ ጥሪ 25 2018 ዓመተ ምህረት ጀሚሩ ብስም ጀጋኑ ሰማዕታት ክጅመር ምድላው ተገይሩ ምህላው ተሓቢሩ ከም ጸብጻብ ንጉስ አማረ لعلوت أمرارحة كابيني جزياو من محدار تجراي وقعت نمحكام تمزابلتي نعمربتهم نمملاسن مهيئهم كم زوفي تجلسون نحلافيت بيرو قدات كوميونيكيشن تجراين أبال عبي كوميتي متحابرت نؤس كوميتين من على الميديان ويزرو شويت أديسو تقيسو اتبيرو خمس حبرو وقعت نمحكام تمزابلتي نعمربتهم نمملاسن زعانو منقستاو تكالات نمهنات انزت قلب بجت بمنقست عقم طرح كشفن سلا زي خل منقستاون زي منقستاون تكالات سبحة حفتي أبدكن وشت عدن زنبر حبرت سب بحافشة ناي كله تجراوين فتاو حزب تجراين حاجز أدلاي بمخانو أوعيت متأخاب إتوت عبيتن نؤسات كوميتاتن أتعيشو سفحتي من قصاصات إنها تجبره تنحي إلن كذا يوم محدار تجراي زجات أمو قدلت بجت نمملا من تهزبيلهم أكلم زو تقول وجانو زحشة قالوا حكمنا نكرخبو تمزابلتين مربتهم نمملاسن زعنو من قستاو تكالات نمهناتن نتأوعيت متأخاب حفتي قبول بمقبر كابيني جزيام من محدار تجراي أمرارحة زوباتاتن ورداتاتن ملؤ نحد ورح مهيئهم نمهاب كم زوصنو ويزر شويت حبيرن اتحجز تتناخيرو كأتصل ويزر شويت أتحساسيبن كبل بيرو قدات كوميونيكيشن تجراي حبير الله بيرو طعنا الانستيتوت مرمر طعنا تجراين اب 610 سبات بزغبر ومصنعتي قدم كوينات تجراي كاب زنبره زركح حمام HIV AIDS 1.43 مئታዊ ናብ 3 مئታዊ ከም ዝወሰኸ ገሊጾም እዚ ዝተገለጸ ቢሮ ጥዕና ትግራይ ምስ ሰብ ሆቴል ዳምስተን ካልኦት ተመሳሳሊ ግልጋሎት ወሃብቲ ትካላትን ኣብ ዘሳልጦ መድረኽ ዘተ እዩ ኣብቲ መድረኽ ዘተ መጠን ዝርግሐ ሕማም HIV AIDS ትግራይ 3 مئታዊ ከም ዝኾነን ካብ ክልላት ኢትዮጵያ ጋምቤላ ስዒባ ካልኣይ ብርኪ ከም ትርከብን ኣብቲ ቢሮ መተሓበሪ ወናኒ ኣውራ ከይዲ ስራሕ ኩለ መዳያው ስራሕቲ ምክልኻልን ምቁፅፃርን HIV AIDS ኣይተፍስሓ ብርሃነ
حبيرهم أفايتوتن تمزابلتن ببزح متن زرقحة خمزلوز جلسة أي تفسها أبتكالات حكمنا كالوت حكمنا كرخبو خيدم HIV AIDS مرمرا غيرهم ات فيروس كابستر رخبهم ببزحي مع عالتاو شكالو حارستوتن سب حدارن كمزخونو حبيرهم صوتاو طقعت حدا مقادد اتحمام كمزخونه دحر محبار أب تقراي أب زحالفو شدش توارح طرح لعل خلت شح صوتاو طقعت كمز تفصمون قليصهم አለው ድሕር ጆኖሳይዳዊ ኩናት ትግራይ መጠን ዝርግሐ HIV AIDS ዝወሰኸሉ ምክንያት መጠን ጾታዊ ጥቃት ምውሳኹ ሕፅረት ቀረብ ኮንዶምን ካልኦትን ከም ዝኾነ ኣብቲ መድረክ ዝቀረበ እንትኸውን እቲ ሓደጋን ሳዕቤኑን ኣብ ግምት ውሽጢ ብምእታው ኩሉ ማሕበረሰብ HIV AIDS ክከላኸል ፃውዒት ቀሪቡ تكالات عنا وانا كتما سمين دارفور زخونت الفاشر ملؤ بملؤ كم زعنوة تكال دوب ألبو حقايم قليصو كتما الفاشر ناوارح أبتعطي عطق وحاب دقف مصنع حاز تغسى MSF حزب تاقتما كاب تكالات عنا كرخبو زقباء قلقالو تحرمو ومهلاو أبريهو كاورحنا حاسة جميرون أفتا ختما كي آتو تقلكيلو من بارون أفت بوتا ترخيبو نقعزب حزي زرخبو فقط نربعة ساعات راح مخانو زفلت تكال قبار سناي MSF تكالات عنا ملؤ بملؤ معناو أرقاقيز اللو كتما الفاشر أب قطر عطق وحاب دقف مودا قاسعيبو زبزح نباراي كمز تسددن وحد عاقم زسان راح كمز نبرلات عزوبتو زغلص اتتكال ጉዳት ኩናት بحصرت حكمنا ክሳቀዩ ከም ዝራእየ ኣናድሉ ተወኪሱ ገብረ እግዚአብሔር ኃይሉ ጻብጽብልና ኣሎ حصرت زيناتات ساعات زازيمنا لوام ገብረ ኪዳን ድማ ምሳኹም ጸኒሐ ዜናታት ቴሌቪዥን ትግራይ ሕዝቦም ከውጽልዮም ምሳና ጽንሑ